نلعب بلياردو شوية، اي وهاي هم شوية. وهسه الضربة القوية. شاكو، ايش دا يصير؟ منو يلعب بلياردو؟ خلي اطلع اشوف منو، ماكو احد. اخذ هاي اللعبة الجماعية. احسن شيء اسوي درج وفلشل هذا الدرج واخلي شفقة والعب لعب اليوم. روحي تعالي، روحي تعالي. بس خلي اسيطر. هاي ايش سويت؟ خلي اشوف. اخذها لعد انتقامية. وهاي شنو لعد؟ اني ايش جابني على البلياردو؟ حارة هواي، وين اروح؟ ايس كريم، ايس كريم، انطيني ايس كريم. اني بالبداية اختار الايس كريم الزينة ولا رخيصة. هاي انطيني، عاشت ايدك. انطيني فلوس. ما عندي فلوس، نسيتن بالبيت. عادي مجاني لو ما يصير. ها ما يصير، ضجت. اروح اجيب الفلوس من البيت. جبت الفلوس. ها ازدحام، كنت بالبداية. الزم السرة. يا خبيث ويا خبيث، تأخر الوقت، صار الغداء وبعدهم. ألف عافية عيني، ألف عافية. يلا هواي تأخرت، انطيها وخلصني. هاي ليش؟ عوف الغداء هسه، عوفه. تعالي، وين تروحين؟ ايه من رخصتك عزيزي. إيه؟ الى الوراء. راح نوقع. اويلي على حظي، هذا بيتي الجميل. هاي شنو مسوي لي كمين؟ خل اصبغ بعد. عوفني، عندي سلاح. خطية. وقع على سلاح وهسه باوع هنا. عاشت ايدك. لازم اركض سريع. اركض سريع، انا جيت. بالك بالك بالك. توقف ارجوك. تريد تفجرني؟ شوف وين اشمرها. هاش عندك هنا؟ شو تريد تاخذ مني البيت؟ خلي اشوف. اني شويت شوي. اضرار اكل الهمبرجر. جاهز بعد روحي؟ ايه. اولا وجع بقلبك، وبعد ما تتنفس وجسمك كله يتكسر. انت يمكن تأذيت، احكي الصدق. لا ما تأذى. تأذى؟ يا معود اسكت، ناكل من الثلاجة احسن. اريد اكل، اقول لك اريد اكل. لا اني اريد اكل، عوفها. راحت علينا. لا تتعاركون، اكلوا همبرجر. هسه شلون احنا جوعانين؟ ناكل بس مقبلات احسن. شلون كذب ياكل همبرجر ويصير سعيد؟ اتفضلوا، شلون اخدمكم؟ نريد بس مقبلات. حمص بطحينه. هاي مقبلات طيبة بالعافية. هاي شنو كلكم متفقين علينا؟ هذا حظك المصخم جابك هنا. مرحبا. اخذتها اني. دي جيبها. هاي اللي من قتلت، اخذها. دروح. انتهت الجولة الأولى. ايه عافية، اقول لك شو سويت؟ ضربة دفرة وعلى اذانه، حيل حيل، وانت دفرة وعلى اذانه. بعد اقوى اقوى. لحظة، 1 2 3. رحت وياه بعنادك. ايه بعنادك عيني، روح. اني ما اخسر. هاي وينها؟ انت خليك هنا، ايش دا تسوين؟ تعالي وياي. راح اسوي لك كمين مرتب. اخليها يم ام البيت وبعدين اخذها. اخذيها عيني. اي عيني تدلل. خلي اشويك شوية بالفرن الزين واقفل عليك. انا لازم انقذه. عوفيني، اريد ابقى بالفرن. يا فرن هاي شبيك؟ هاي امك مو هذا. هذا كل اهلي. هاي مو امي، دروحي. هذا لزقني لزق، شي قنعة. انت ادخل وانت تعالي، اخليك بقوطية واشدها واشمرك بالبير. تحياتي. انت صار لك ساعة ما اكلتني، تعال هنا وخلي اني اكلك. هذا شو انقلب علي يا ويل قلبي. السلام عليكم. هلا بيك. هاي ضربة مفاجئة. شوفوا الذكاء مالتي خطية. انت صدق تحكي؟ هاي ايش تسوي؟ هذا الديك الرومي، اريدك تسوي عشاء. هي لا تخاف، سوي عشاء هسه اجي. اني ما اخاف، هسه اسوي عشاء. تعال يلا. هذا صار النفاخة. اخر محاولة. يريد يسوي عشاء وهذا تغدى بي. يلا اخذيه، bye bye. اغطي هذا باعتبار انت. اجاكم الصاروخ. ايه تعال. انا رايح منا. وين ما تروح اني وياك، تصعد تنزل. هاي سهلة، سهلة جدا. هاي ايش دا يصير بي؟ اسوي له كمين هو وال bicycle مالته. هاي وين رايح؟ ترى اني هم اقدر. لا كذب، ما اقدر. وينها هاي؟ ها دا تشرب الحليب. يمكن اجى علي. تعالي، احسن شي بوكسيات. حيل حيل حيل. هاي شمسة بروحك، امشي خلي اسبحك. لو مو السبح كان كتلتها خوش كتلة. اويلي، تضحكين علي وانت شبعتي كتيل. ها هاي شنو؟ صارت عندي شوارب. هلو، وحتى شعر. خلي امشط، اسوي فيكه. ما هذا؟ على كيفي، لازم ما استعجل، يمكن هذا يفيدني. اجرب شوية. هذا صار مضحكة للعالم كله. لازم اكمل الرسمة مالتي حتى اروح اضحك على هذا. ايه، وهسه جمعتهن ولازم الزقهن، بس شنو؟ لازم هذا اللي صارت عنده شوارب يساعدني. يعني تريد مساعدة؟ تدلل اساعدك. ايه، واكون ممنون منك يا غالي. لا تدلل، انت تريد مساعدة، هاي المساعدة، وهاي برشلونية قوية لعيونك. بعد الريالية خلي انطيه، اخذ هاي الريالية. خطية لعبنا بي طوبة. انا يوميا اقول انتقم، بس ايش وقت انتقم ما ادري. تعالي، وين تروحين؟ ايه من رخصتك عزيزي. ايه الى الوراء. راح نوقع. اويل على حظي، هذا بيتي الجميل. هاي شنو مسوي لي كمين؟ خل اصبغ بعد. عوفني، عندي سلاح. خطية. وقع على سلاح وهسه باوع هنا، عاشت ايدك. لازم اركض سريع. اركض سريع، انا جيت. بالك بالك بالك. توقف ارجوك. تريد تفجرني؟ شوف وين اشمرها. هاش عندك هنا؟ شو تريد تاخذ مني البيت؟ خلي اشوف. اني شويت شوي.